سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سعيدة بلقائكم وأتمنى لكم بتمام الصحة والعافية. كي كتشوفوا اليوم إن شاء الله غنحضروا مع بعضنا كيش جدا لذيذ رائع. فقط خليكم معايا حتى الأخير الفيديو باش تشوفوا كل المراحل، كل أسباب نجاحه وطريقة تحضيره ومقاديره مضبوطة. خليكم معايا حتى الأخير الفيديو. بسم الله على بركة الله. غنمروا الآن للمقادير والطريقة في نفس الوقت. ديروا لايك الفيديو اول شيء ان شاء الله وبداو معنا. بسم الله على بركه الله. غنبداو اول شيء بلاباري. بما ان الحشوه ديالي جهزتها من قبل غنبداو بلاباري. لاباري الاسم اللي كنطلقوه في المجال البروفيسيونيل، المجال الاحترافي ديال الطبخ، كنسميوه لاباري، اللي هو خليط الكريمه او البيض او الكريمه وبيض وحليب على حسب. عندي 3 ديال البيضات متوسطي الحجم، غادي نوضعهم في واحد البول، غادي نبهرهم ونملحهم. يعني الكميه اللي غتخلي ليا لاباري ديالي تجي لذيذه، ما تجينيش ناقصه في الملح او في البهار. البهار تيحيد لنا الزفوره ديال داك الزفاره ديال البيض، والملح راه تيعطينا الطعم اكيد. الملح دائما على حسب الذوق كيبقى اختياري. صافي غنضيف 2 غرام ديال البيكين باودر. هاد 2 غرام اختياريه غير باش تنفع عليكم داك الحشوه الفوق. ما بغيتوهاش ما ديروهاش، كيبقى اختيار لكم. يمكن لكم ما ديروهاش من قبل. موجوده معاكم لي كيش بلا بات بغيزي. هنا نوجدو بلا بات فيوتي، غادي نخليهم لكم في صندوق الوصف بالفروي د مير بالاوطون اي ليغوم. غنخلي لكم لاباريك الطريقه ديال التحضير، كذلك العجينه ديال لا بات بغيزي سالي، وكذلك غنخليكم سكري في صندوق الوصف. كله غتلقاو ان شاء الله في صندوق الوصف. بسم الله على بركه الله. غنبداو بعد ما خلطت البيض جيدا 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 كنضيف ليه هنايا 310 غرام ديال الكريمه. كنعتذر، 310 غرام ديال الكريمه. ثم غادي نخلط جيدا الكل. كي قلنا درنا الملح، درنا البهار، فاحنا ما محتاجينش والو. كنحطوا داك لاباري ديالنا على جنب او كندخلوها للبراد للثلاجه لتحت وكنخدموا باش يبقى عندنا ليسباس المجال فين نخدموا. هنا عندي العجين المورق، تلقاو الرابط ديالها او طريقه تحضيرها في صندوق الوصف ان شاء الله. عجين مورق رائع جدا كيجي في الكيش يا سلام. هنا العجين ديالي بارده لكن طايعه، نقدر نطلقها لكن راها بارده. كانت في الثلاجه كتنزلوها 4 حتى ل 5 ساعات من قبل من المجمد وكتوضعوها في البراد لتحت. بعد ما طلقت العجين المورق ديالي ملي كنفاريني سطح العمل كنطلقوها بالشكل اللي غادي يوالم لينا المول ديالنا. كنعبروا بالمول ديالنا، كنلقاو القياس ديالو هو هذاك، فكنجيبوا المول كناخذوا العجين ديالي وكنحطوها لاباط ديالنا وكنحطوها، او تاخذوها بمساعده الدلاك او الرول. كناخذ الجوانب وكنضغط من الداخل ديال المول ديالي باش الجوانب ديالي نثبتها من الداخل. كيبقاو عندي هنايا واحد 2 ديال الاماكن كي كتشوفوا ما واصلاهمش لاباط، غادي ناخذ من الزوائد ان شاء الله وغادي نحط ليهم. غادي نجيب الرول ديالي غنقطع به الزائد كي كتشوفوا بهذا الشكل هذا صافي. وغادي نقطع كذلك الجهه الاخرى وغنزيد كي قلت لكم القليل من لاباط في هذوك الاماكن اللي هي فاضيه وغتجيني جدا رائعه. بالنسبه الكيش بلا بات فيوتي فكيجي رائع. هذا يعني وجهة نظري، كيجي غراء شويه مدسم لكن كيجي رائع. يعني شي حاجه اللي كتاكل شي حاجه راقيه. حتى لا بات بغيزي اللي غنعطيكم ان شاء الله العجين المكسر حتى هو كيجي فيه لذيذ، لكن كيبقى فرق بيناتهم كعجائن. في المورق كيجي احسن وكل واحد وذوقه. انا غنعطيكم العجائن بجوج صندوق الوصف، نتوما تختاروا اللي حبيتو ديروا بلا بات بغيزي او لا بات فيوتي. صافي كي شفتوا كنقاد هذوك الجوانب اللي هما كنملا دوك الفراغات، وهذا شيء طبيعي. يعني مادام حنا يعني باش نكونوا بروفيسيونيل خصنا نعرفوا نقادوا اي حاجه، يعني ما تغلبنا حتى حاجه. صافي مباشره هنا كندوز كنتقب العجين ديالي. ضروري نتقبوها لان بات فويتي هذه وغادي تنفخ لينا، وحنا مبغيناش تنفخ لينا بزاف من الاسفل، تجي موافقه لكن مبغيناش تنفخ بزاف. صافي مجرد ما كنبيكيها بالفورشيت ديالي كنتقبها بالشوكه، كندخلها هنا مباشره للمجمد 10 ديال الدقائق. المجمد الفوق، المجمد 10 ديال الدقائق باش تشد ليا راسها مباشره. بعد ما خرجتها من المجمد كتكون قاصحه. كنجيب هنا الحشوه ديالي هي سبانخ، عندي 300 غرام سبانخ
وعندي كذلك الكروفيت، كان في الاول 230 غرام بالقشر ديالهم، بعد راه اصبح 130 فقط بدون قشر. دوزت هاد السبانخ ديالي هما غير الوراق فقط، دوزتهم في مقلاة فيها فص ديال الثوم كبير وفيها ملعقه ديال الزبده، دوزتهم فيها مجرد ما نزلوا حيدتهم، ما خليتهمش حتى بداو كيطلقوا الماء مع النار عاليه باش ما يطلقوش ديال الماء. الا طلقوا لنا السبانخ الماء في هاد لاباط فغتخسر لينا لاباط ديالنا. هذه كنصيحه كنقولها لكم، ما تخصش السبانخ يكون فيهم الماء. وكذلك الكروفيت من ناحيه السبانخ دوزت في المقلاة الكروفيت كذلك بسرعه، دوزته يعني ما كايناش حتى دقيقه، ما بغيتوش حتى يطلق حتى هو الماء، بسرعه حيدته غير دوزته باش ياخذ النسمه ديال الثومه وديال هذا، ومع ملح وفلفل اسود، يعني مع ملح وفلفل اسود. الحشوه ديالنا دابا راهي مالحه ما محتاجاش الملح، صافي الحشوه فيها الملح وفيها الفلفل الاسود، وكذلك لاباري فيها الملح وفيها الفلفل الاسود. هنا كنزيدو من بعد ما حطينا السبانخ كروفيت كنزيدو الفرomage. الفرomage هنا استعملت انا الحمر ايدام، يمكن لكم تستعملوا بارميزان مع الجبن هذاك الموتزاريل، يمكن لكم تستعملوا الكرويير، يمكن لكم تستعملوا ايمونطال، استعملوا النوع اللي تحبوا، المذاق ديال الفرماج اللي تحبوا، ويمكن تضيفوا شويه ديال الريكوتا مع الحشوه، كيبقى اختياري. انا فضلت غير بحال هكا ولكم الاختيار. صافي مباشره من بعد ما كنكمل الفرماج، نسبه الفرماج اللي عندي 70 غرام باش نجيبوا العبار هو هذاك 70 غرام ديال الفرماج ايضا. صافي كنكب لاباري ديالي. بالنسبه لاباري انا درت اليوم غير بالكريمه فقط، الكريمه فقط، كريمه ديال الطبخ، ما درتش الحليب. يمكن لكم ديروا نصف نصف. عندي هنا 210 غرام ديال الكريمه، يمكن لكم ديروا 110 غرام 110 مليلتر ديال الحليب و200 مليلتر ديال الكريمه، وكيبقى اختيار. صافي هنا مجرد ما كملت الفرن ديالي هنا راه سخن واحد 10 دقائق شاعل على 180 درجه، راه سخن جيدا فوق ولتحت فوق ولتحت. مني غندخلها غنطفي من الفوق، غنخلي فقط من التحت. علاش؟ لان الكيش ديالنا بغينا يطيب مزيان من التحت وخصو مده طويله، ولا شعلنا من التحت ومن الفوق غادي يتحمر الفوق والوجه ديالو غيصبح ناشف، فغنشعلوه من التحت فقط، غنخليوه من التحت وغنخليوه حتى يطيب واحد 20 دقيقه من التحت، عاد غادي نشعلوه من التحت والفوق باش يتحمر لينا كذلك الفوق ويكون طاب من التحت في نفس الوقت. هادو هما النصائح اللي تبعوهم. تقريبا كياخذ معنا في الفرن من 30 حتى ل 35 دقيقه في الطياب باش كيجينا رائع وطيب مزيان. هذا هو الشكل ديالو في قلب الفرن بعد ما طاب. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم ونال رضاكم، ولا اي استفسار عندكم خليوه لي ان شاء الله في التعليقات، والاجابه دائما موجوده بكل فرح وسرور. كنتمنى تطبقوه وتجربوه، راه غادي يعجبكم بزاف بزاف. العراضات راه رائع وراقي، موائدكم كذلك رائع وراقي وزوين ما شاء الله. وهذا الحجم اللي عملت راه عائلي. غادي تلقاو المول يعني القطر ديال المول في صندوق الوصف، نخلي لكم القطر ديال المول اللي استعملت. الكميه العجين اللي استعملت المورق فهي نصف الكميه اللي خدمنا مع بعضنا، اللي غتلقاو في الرابط ديالها في صندوق الوصف. قسمتها هنا معكم رغم اننا في شهر الصيام ما كندوقوش، لكن قسمتها لكم باش تشوفوا من الداخل كيفاش كتجي من بعد ما بردت جيدا. ما كنقسموهاش حتى كتبرد، سينو ملي غنقسموها وهي سخونه غتشتت لينا كامله. ما تقسموش وهي سخونه حتى تدفى، على الاقل تدفى وقسموها.